السلام عليكم يا جماعة، مرحبا بكم في Sky Element مع امون. امون، شكون انت يا امون؟ امون، انا YouTuber ندير فيديو تاع PvP Minecraft، des débats في يوتيوب فايت هكذا. صح، واش كان اسمك مع الاول؟ شحال واش كان اسمك مع الاول باش كيعرفوك les abonnés تاعك؟ كان اسمي دوم جيمز، داير déjà quelques vidéos مع المارياتشي. دوم جيمز تاعنا هذا، c'est انا pour moi c'est un très très un PvR PvPer تاع grande classe، ما كاش حاجة. ما avec plaisir نواصل معاك les vidéos، avec plaisir نعاودو نواصلوا les vidéos، ياك؟ ان شاء الله. واليوم راك invité عندنا، ياك؟ donc وسينا لك سرير لهنا، وسينا لك لهنا سرير، ماشي كيما الحبيب à chaque fois يطيح من الفوق، شغل كان يسبوني غير الفوق هكذا يطيح يطيح. المهم راكم تشوفوا في à droite مكتوب حبيب بوكس mort 10 fois ومارياتشي 2 fois. امون مازال ما ماتش، donc مازال كي يموت يبدا ما يموتش ما يموتش. عبالي نقولوا له ما نقولولوش، نقولوا له بلي موراها زومبي ولا ما نقولولوش؟ ايا OK، ايا c'est bon. donc قبل ما نبداو عندنا le livre des quests تاعنا، donc نشوفوا واش وصلنا les quests. Déjà 64 cobble on les a réussis. واش عندنا؟ 10 diamants، مازال ما جمعناش 10 diamants، عندنا 3 واقيلا 4 diamants. 3 diamants. To build successful. باش بيها المدام، معليش توسد des blocs. هيا راح اسنا تشوف. حبيت نعطيه بالعصا السحريه بصح معليش. هيا alors هاري بوتر، هاري بوتر. مار diamant، مار بيرت 5 diamants. OK quest ريد dungeon. OK sky iron. انا عندي في ال pack de textures تاعي الزومبي ولا ب costume. Oui يا راح حبيبنا، bye bye. وما كي تروح تشوف la chaîne ديالي الفيديو تاع SkyWars، وما تشوف صارت له زومبي، صارت له كيما سنيوه. Oui هاي تشوف معايا، تشوف عبز على هذا ال bouton هذا اللي هنايا. OK او صرا والو. او راهي مبوكيا. Bah non. Voilà هيا اليك le choix وين نروحو اليوم. Donc كاين هيك. شو ماشي، ما نحبش نتجرى، انا نحبش نطلع في نروحوا لهنا، نروحوا الليل هذه. شو هذه الليل قريبه، هذه اللي هيك، هذه قريبه. كاين هذاك Oui شفت فين كاين شغل village هكذا. Oui فيها تما كان يحب نروح. ايا OK ايا بعيدة. لا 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 معليش معليش فرمي معليش معليش معليش. شوفوا لهنا عندهم معنا les blocs ونبداو. نخدم les dalles، شريت les blocs ديتهم نخدم بهم les dalles خير والله باش تيكونوميزي. وانا واش راني نواسي. OK هاي معليش. هاي نقول لك حاجة، هاك دوم شوف، هاك دي les demi-dalles، ابدا بني le pont حتى لهيكا وانا نروح نفارمي شوية. OK OK هكذا باش كي voilà. راك تونجيستري ولا لا؟ لا انا اونجيستري. هاي très bien، هكذا باش كي الناس ما يشوفوش بلي راك ما دير والو. باش يشوفوا شغل ال visionnage تاعي ال visionnage تاعي. دوم اروح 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 اخو، كاين حاجة قبل ما نبنو، اروح لعندي. Je veux dire هيا امون. راحت دوم راحت. هيا امون هيا وين راك؟ اني في البلاصة اللي مات فيها الحبيب pour la première fois. ما عنديش les blocs، خصنا حنا نبنوها لهنا. حبيب ولا تموت. راك تشوف ليل هذيك؟ لقيتني ولا ما لقيتنيش؟ شوف les skins تاعي. راح فوق ال pont صغير هذاك. Pont صغير. استنى استنى استنى. قدام la lave هذيك. لا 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 ماشي من هذيك الجهة. ولي شوف موراك خو. هنايا شوف فيا. هاي رحت عندي. شفت لايك شو ينجري يعني. OK OK هنا le sneak ما يدير والو هو. اوه انا نقول لك من داك le sneak ما sneak. وشنو هذايا؟ ارنب. ماشي sneak. ارنب ارنب ودوك الشيء. OK OK ماكله Rabbit. Donc ما c'est un spawner تاع rabbit bien. Spawner ما تكسروش. راك مع ال survie نتاع PvP خلاص، خليك مع ال survie معاه. Voilà هادي اللي كنت نحوس عليها انا. كاين لهنا les zombies بصح واش حبطنا لتحتها الواحد يقدر يصوتي يعني. لا لا خطيك ما تصوتش. C'est sûr. نسمع الزومبي شغل ال risque فاهم؟ اه oui. يطبعنا اللي من تحت شخ مريض. voilà. والكاسة نحطوها من هنايا. هكذا هكا ندير لك les demi-dalles ولا ما كان لا. C'est pas la peine. Voilà. Voilà. تشوف. كلا مت. كلا la plante فيها راهي تحتك شايف. Normal. وين راك؟ نحب انا واسمو respawn هكذا. Vas-y vas-y vas-y. لازمنا نوسوا حتى لتحت ونشوفوا واش كاين في les coffres. كاين les coffres اللي عندهم. راك مليح نتايا. Bien sûr حبات وكلش راني نحوس في les coffres. مازال كيفاش درتها يا؟ صوتيت. راك خادعني انت ماك بها. Oui. هناك دوم. حوس عليك. هاك هنا. استنى. الدنيا معمرة تغلب les zombies شبيك. يا ربي برك ما تصورنيش كيما الحبيب. عرفتها. بالك على بالك برك انا تحت. انا تحت. والله مت. لا لا والله غير مت. Donc les coffres وراهم نتسناو دوم يجي لعندنا parce que هكذا ماشي affaire. شنو هذا؟ OK جبنا برك شوية حطب عندنا. انا متصافي نحط بلاكه ما فهمتش. لقيت ياك لا non شنو؟ راك في السرير نط في ال respawn. ايا bien ايا bien. كاين بزاف les creepers il faut برك éviter les creepers باش sinon يطرطقوا عن ينحونا كاع les coffres راك فاهم. OK voilà. Donc bien c'est une sorte de bois لهنا نوصلو. خلاص دوك ما نزيدش. جيب معاك fer trois fer ولا trois fer. Oui كيفوناش. لقيت rabbit نقتلو. ما طيحش ما طيحش ما طيحش. طاح باش نقتلو طايح. Voilà. علاش يطيح علاش؟ نوصل هكذايا نوصل لا. Eh ben انا نستنى في دوم يجي لعندنا. كاين le fer لهنا ça va bien magnifique. دقيقة برك معليش معليش نستنى فيك. هكذا نجيب كاع ال fer ولا شحال؟ لا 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 تجيب غير ثلاثة. خدم بهم صندوق. لا لا خدم بهم واسمو une axe. Axe. OK OK الحطب ما كاش. OK هذوما les creepers لازم لنا. كاين الحطب. نخدم axe. السوق بلا ما نهبطو. واش لقيت لهنايا؟ Villageois. Les villageois لقيت villageois. يا bien des bien. Bien les émeraudes نقدروا نيشونجيو معاهم bien très bien كاع. عندنا les émeraudes. عندنا les émeraudes. عندنا معاهم. يا bien عندنا بزاف les villageois. نشوف برك شحال كاين. دوك نشوف لهنا est-ce que عندنا بزاف les coffres ولا لا. لا لقيت غير coffre واحد انايا. شوف si كان l'autre coffre. شنو نسيت كاع وين راهي الدخلة هذيك تاعنا دخلنا فيها. تلقاها لقيتها لقيتها. نشوف creeper نشوف فيها هو تاني ونشوف فيها انا تاني صديقنا الاخضر. Voilà راني جاي عندك. OK اروح. قريب عطيتك بال bâton magique. ما كان لهنا وكان كاين غير هذاك ال coffre. بالك قريب من قريب ناحيتك على وين كنت واقف. كاين غير le coffre هذاك. خلاص c'est bon c'est bon هذاك ال coffre c'est bon ديتو. Donc donc coffre الفوق ثاني. Oh là là شوف ورا شوف فيها انا. استنى شوف. شتو لازم تحفر فوقه باش تقدر تفتحه. على بالي c'est bon. Voilà. Oh bloc d'or c'est bon كنا نحوسو عليه. Bloc d'or. اسمع كاين هنا charbon. Voilà نطلعو الفوق ون voilà. انا ماذا بيا زعما نحي شوية حطب. خلينا نفارميو شوية. شوية شوية. oh diamant. sérieux. الفوق. وين؟ الفوق. صح diamant. كاين عندك الفار، عندك الفار. عندك الفار عندي. عندي بصح كاين بصح ماشي طايب. ماشي طيب. okay. هاوليك هاو هنا. نقدروا نطيبوه دوكا. واسي شوية fer، نواسو pioche تاع de fer parce que عندي وحده راح تكسر ما تكفيناش. نخاف ال enderman نشوف فيه يطبعني. ما تموتش. روح ال enderman. مش عارف اسمع فيه برك. Lapis مليحة. Lapis هنا. هاي راح ال enderman. ما يطيح. وشنو؟ ما يطيحوا les blocs. على بالي على بالي. اسمع، دوك نجبد شوية les blocs باش نخدم four parce que ما عنديش بزاف cobblestone. اذا عندك عطيني cobblestone. Non عندي وحده. ويواسيلو الضربة. او راح ال enderman طاح. Voilà هذيك هي لافت. اش كاين؟ خلعتني bébé. طيحني. شكون طيحك؟ l'archer. ما تقعدش ولا غير طيحني، ما شفتوش انا كاع. شتي كنت طحت. C'est bon c'est bon دخلت لهم. علاش؟ ولا طحت لعندهم انا. كنا ما شتي بالك راهم في les côtés. Les côtés ما نجيب معايا والو. Non ça va، نزيد نكسبلوري الحياة لهنا بالك كيما نلقى. Ça va نعاود نطلع. C'est bon c'est bon كملنا معاهم هادوما دابا نطلعو. باش نخدم épée en cobble. واسي كيما تحب يا خو، واسي كيما تحب. نعطيك l'épée تاعي en fer نعطيها لك هاك. ما كان هاك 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 هكذا. ندي seau d'eau معليش. لا ما كاينش source infinie تاع الماء. مازال ما درناش، مازال هادو كاع راهم في حيز التطبيق. حيز تنفيق je veux dire تنفيذ. Okay. زون هاوليك ال archer. Archer واحد اخر. Oui c'est bon. Archer Archer. Dommage parce que les quests هادوك اللي نواسوهم حنايا اللي نكملوهم يعطونا les ressources، يعطونا par exemple du fer، فاهم stack de fer. Okay فاهم كي نشوف انايا c'est bon. انا نوقع. Vas-y انت فارمي هذاك وانا نزيد نشوف اللي هيك واش كاين. Okay كاش مشكل. انت ما تختارات. لا وشن؟ انت لقيت l'or. Trois fois في les parties هادوما voilà ملي بدات. Les box 10 c'est. وشن؟ Les box 10. Oui بصح la plupart تاع الموت تاعو كان كي بدات la map كان حاب يسوطي حتى لتحت، فاهم؟ ما صبرش باش كنتي به. كنت راح نتيبي حتى لازم les pioches en fer باش نميني باش نميني l'or. هاك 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 عندي. واش درت؟ صح منك توم. Je veux dire امان. انا ماشي حبيت شغل نحبط عندك. Okay هاك نعطيك la pioche. اذا عندك الايزي عطيها لي. Voilà c'est bon جديدة. نعطيك الايزي خسارة عليك. بس انا ماشي حبيت هاد الحبة تاع l'or اللي هكذا. Bien ما ضاعتش. Bien bien عطاونا des villageois ونمينيوهم. Je veux dire on va les farmer انتيك كاع. Oui ديت كلش. هاي très bien. هاي واش تحكي دوم؟ واش تحب شغل ماينكرافت شايف؟ ماينكرافت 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 PvP PvP. Mais ça va انا ça fait plaisir الواحد يشوف la chaîne تاعك اللي active هاد ال moment. راني دوك راني نبلودي déjà دوكا. Ça fait plaisir والله ça fait plaisir. واش تحب يا خو، لازم نطلعو communauté. C'est ça، communauté تطلع الواحد كي يبوجي، ماشي كل واحد يستنى الناس يبوجيو. واحد يدير لك مرة شتا رحت يوتيوب. كتبت DZ Gamer. خرج لي 9 pages. ايه واش دير، هذاك هو يعني، الله يبارك. راك فاهم؟ راني فاهم. بصح ما فهمتش كيف دير هكذا ما دروج طحت. OK فهمت. نطيب برك الرابيس ديالي. واه قال لك creeper تحكم الرزز. Voilà. وقريبا راح تخرج 1.9، فاهم؟ Oui. شغل خرج Notch، خرج بي. Creeper راح عطاني. مت مش مت عطاني. ربحت premier round. صافي خسرت. ما خسرتش، هو اللي ربح premier round. OK. Plante vert شوي. Oui plante vert ça va، معليش، هذوك صديقنا الاخضر. Les plantes roses اللي ما نحملهمش انا. كاع ما نحملوهمش. Bien وصلنا les blocs. يا خو يعطي الصحة. ميرسي خويا البري. ايه جو فرمالي، جو متعيش. فرمالي يا او وقيل كاين spawner هذاك creeper. خصما قبلهم يجوا. كاين spawner تاع creeper لهنا في les environs. تسمح لي قلقوني هذوما les maps اللي شغل les îles اللي فيهم حتى شغل فاهم، فيهم بزاف les blocs هكا قلق. كاين spawner تاع creeper dans les parages، نحسو فوق الشجر كنشوفو. حسب مازال طلع. OK فهمت. كدا واش مازال؟ شوف يا سي، مالف les maps hostiles فاهم. الله غالب. فيكس وصلنا، هاني لقيت spawner تاع ال creeper. C'est bon c'est bon لقيتو، c'est bon لقيتو. جا الاخر. او كاين coffre. ما لقيتكش جميل. Merde هذا تاع اسمه. راني الفوق، راني الفوق، فوقك يعني. شفت. Voilà. ارنب كحل porte-malheur. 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 كنت على بالي كان coffre. شغالي شغالي. هاي المهم. شو تحوس؟ كنت على بالي un coffre، كاين coffre لهنا. انا غير ندور عم فيها. نحيت كاع le fer وكلش. نحيت كلش. خلاص فرمي شوية les cobbles باش كي نروحو نوصلو les demi-dalles نروحو. بس نفرمي الحطب بخير. كيما تحب. ولا لا. او كاين لهنا creeper واحد اخر. شوية ندير another spawner. OK. Voilà. لا مش نسقسك على ال UHC run. احنا بدانا série تاع ال UHC run، تحب تبداها معايا؟ Avec plaisir خو. Avec plaisir، كنا عندي الوقت، تعرف الوقت. عن بالي مزيان شوية، المهم انا نحب نبداها معاك، فاهم شغل كنت تحب هاد série. نحب ال UHC run. وقال شكون اللي بداها؟ وقال بديناها حنا انا وياك UHC Speed، شايف؟ OK. شاف عليها؟ شاف عليها. قبل ما نوصل la série تاعك وسيت Flowers Power Flowers، وسيت UHC Speed. انا شاف يا دوم هيا نسيوها هيا. نسيوها. Ça fait plaisir، ça fait plaisir. سيت double run. Double quoi؟ ما فهمتش. Le double run، UHC double run. OK oui oui، احنا ما درتهاش معاك هذيك. لا لا. وسيتها déjà، وسيتها تايسي. وسيتها بصح راشن قديمة. OK. وكاين واحد انا حاب تسيه معايا واحد ال UHC شباب بزاف، اسمه UHC تام. شكون با؟ المهم هو شغل UHC بصح. Mineshaft هذاك. Oui. Mineshaft هو غير Mineshaft هكذا، ما كاش كاع يديك شغل، ما كاش l'environnement كيما هذا، رحمك الله. المهم ما كاش l'environnement كيما هكا في Minecraft، غير Mineshaft انت تمشي تقدر تمشي. ال world كاع وكاين les coffres تديهم ما تزيد كيدير ما تزيد دير PVP. OK bien، هذا نسيو هذا. دوكا c'est bon، فرميت شويه حتى بصح. OK، انا نفارمي juste فيها ال dirt، نطلع برك للفوق نشوف واش كاين. OK. Parce que لقيت une source de diamant. كاين اسمو spawner تاع zombie skeleton. ياك فيه les torches؟ لا لا. فيه les torches. ايه خلاص، donc ça veut dire عنده ال صح، ما باش يسبونيو. خلاص، هنا لقيت حاجة، لقيت diamant. يعني رايح نبدا نافونسي. ابدا avancer، انا نروح نجيب les diamants هادو اللي راهم فوقي. OK. اللي راك تشوف فيهم نتايا. OK. شو انا نخدمهم كاع les دار هذوك الحطب parce que باش Vas-y. نقدروا تجينا ساهل، فاهم. او لقيت coffre. واو. فيه deux pommes d'or، هيا معليش، يعطوك quelques ressources هكذا شغل، حنا باش ما تجيش شامتة نحو هذا هكذايا. او هنا، او هاوليك ال diamant، ça va. ال diamant. Perspective من الفوق bien، او كان. ما حبش يتحط ال bloc، علاش ما حبش يتحط ال bloc؟ Parce que شوف les demi-dalles تاوعك ما c'est pas out of work. انا قلت لك تبغي لا ما فاني قلت لك ايش بيك out of the world. يا خا طلعت حتى الفوق، عندي la pioche تاعي. عندك الحق، ما نزيدش منهم هذوما les demi-blocs كاع. Oui. نزيدش كاع منهم، خدعوني هذوما. Voilà، عطيتك ثلاثة، ça va. مزيان فيه هذا ال système باش ما يروحلكش l'inventaire. Voilà، انا درتو بالعاني parce que غير على جال le bug هذا، sinon نواسيها نخليها. انا فاهم، عن بالي ما كما كاش هاد ال bug نتاع شكون اللي كنت تاكل ما مليح. Oui. انا خفت على تصرالي شغل مش حاب نلحق حبيب بوكس في سكورك شايف. هاي OK ça va، راني مثل اليوم راني في 5 morts، incroyable. 3 morts لحقت يعني قبيل. هاي OK. قريب نلحق. يعني وصلنا un moment الواحد بدا يموت، راك فاهم. هذا هو هذا. زدت تحت، OK. ما تقوليش بلي زدت تحت يا out of the world. يا OK. Demi-dalles يبوغيو كي كنت تمشي بهم بال shift. وشن يا bien sûr، هذا هو ال problème. Ça va، راك bien، طريق شابه. شتا. شابه طريق. ايه بصح طاح قبل اما نطيح شويه فيها باش طيحه. دوكا زدت حبيت تعاود تخدعني دوكا. روح. شوف ما تحبش تتحط دوك، نحطها في الفيديو دي تشوفها. ما حبيتش تتحط، شوف ما حبيتش تتحط، لا ما حبيتش، تحط bloc، انا روح. راني جاي. ما حبيتش، لا ماشي تحط دوكا تحط bug. Océan deux. وين عارف باش يتحط دوكا او يبوغي بزاف. كاين يبدا. En plus ما نلاقيش كاع في ال serveur تاعك ما والله. كاش كاع les lags. ما فهمتش انا علاش، وكاين بزاف les شو درت les spawners. كيش درتها يا لامين خا كي جيت طايح. Oui. رميت هكا ال bloc، طب طحت عليها، ما تشوفها. كاين les spawners بزاف خو، نبداو بهم، جري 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 جي خو. هاو معمرين les creepers هنا. معمرين les arbres، معمرين ب les spawners خو، راني نشوف فيهم. نحن نديرو، انا درت هنايا باش هما كاينين، درت نشوف علاش. المهم نروح للهديه، كاين spawner تاع creeper، راني درت له. كسر كسر les spawners قبل ما نكسرهم. Oui، لازم. تاع creeper نكسرو، OK. صارين les spawners. با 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 الدنيا تغلب les spawners. Oh là là. شغل قرلو. شغل قرلو يجيب بلادك فاهم. راك تشوف. هاي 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 عندي عشان هنايا. اسمح لي. هادو اللي شفناهم، هادو les spawners اللي شفناهم، كاين بزاف les spawners وقيلا. نعم بان. ما شفناهم. باينة كاين بزاف. ما كاش. هنا نروحو. Voilà voilà كاين coffre فوق الدار. J'espère ماشي coffre. يا حلو. استنى بالك تشوف. انا عندي التاعو. روح يا سي. شيخ طيني. لحقتني كذا عرفتي. C'est bon. واش لقيت في ال coffre؟ Spawner villageois. يديهم كاع. و les émeraudes معمرة. يديهم. لي فرحان كي ندي فيهم. تفهمش ندي فيهم بالحبة، كنت قادر ندير cliquer direct. ضرب بال double clic ولا لا؟ نديو هاد l'agriculture. Oui ديها وعاود planter. صح. Puisque باش ما نموتوش جوعان. لا بدينا شوية يعني. هنا كاين راني نشوف معمره les spawners incroyable. باش ما يصرالكمش التقشف في ماينكرافت. التقشف voilà. مشكل تاع تقشف فاهم. تقشف. قال لك هاك لبس الميكرو السلام عليكم. تبهديله. Coffre شنو لقيتو؟ اروح. واش ندير؟ لقيتو هنا في وين مخبيينو؟ وشنو وراك؟ Coffre هنا شنو مخبيينو ال coffre هنا؟ هناك هاني نشوف فيك مخبيين هنا coffre. شوف. اوه واش فيه ال coffre لداخل؟ يسرو ديال بطاطا. هيا bien تاع la farm مليحة، c'est bonne idée كاع. على بالي يخا طلع فوق الدار وما كسرش spawner تاع ليك. بدا يطيح الليل. بدا يطيح الليل. اوه spawner تاع squelette. وراه هنا عندي squelette اللي هيك نفرمي هيك. انا نحي كاع الزجر باش ما في الدار هذه كان صندوق. اوه bloc تاع les émeraudes، bloc تاع les émeraudes. شحال كاين؟ Bloc تاع les émeraudes. هما كاع les plantes roses بزاف. Voilà عندنا 13 14 pommes. Bien normalement ديت معاك كلش. كلش. Bien. عندي 18 émeraude. و les villagers خدموا farm شغل تاع ماشي farm، بلاصة تاع les villageois تحطوها فيها. Voilà. شو هادي لهنا مليحة la farm هادي نسحقوها، بصح التومه روح ما يقدرش يخرج هكا. Si استنى تشوف روح كدرب شغل بيار. روح زدرها روح. خرجوا شو خرجوا؟ شو تيري تيري تيري. تيري تيري. تخفت. بداو يجوا لي الاخرين اللي ما راح يا ليدي. ندبر شو. Bye bye. انا نتبع la plante rose هذه نحيها. تيري تاسي زون. Voilà donc bien on a bien farmé. بالك كاين les creepers بداو يجوا. قصدك ما كنت بالك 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 بداو يجوا. Alors وين راهي الطريق اللي جينا عليها؟ نقول لك هالك من عم يسباوني الفوق. راك تشوف les creepers الفوق يسباونيو. اي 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 بالك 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 بالك. بدا. اها راح نموت راح نموت راح نموت راح نموت. انا راح نموت راح نموت. انكر انكر. بعد بعد نموت. قلت انت الو. Oui oui يعني لهنا تخممش تخممش. بقيت كف ندينا يلا ديك la partie انا من. لا كمل كمل كمل، نقول لك شنو هربت سلك. شوف انا عندي قلب. ها فوق هو. اذهب يا هذا. استنى استنى. اي هاي طريق تاعنا لهيك، هاي سير. نخاف ماشي شحال كاع ندير ديك. اذهب يا اخي. او اقتلوه. اقتلوهم قبل ان يتكاثروا. ايوا. او ما درتش escalier، les escaliers خلاص انا نديفوندي عليك. défendi défendi. vas-y vas-y خدم خدم انت خدم. في ماينكرافت la logique تقدر تحجره فوق ورده. ما c'est bon طلعت على درت للدرج. c'est bon bouger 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 bouger. اسنا لازم ال danger تاعنا هذايا. vas-y vas-y راح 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 راح. شغل سواتي فاهم. هاي راح. c'est bon c'est bon. رينبو 6 فاهم. راك couvrir les arrières. راه راه راه. هذا باش ما يتبعوناش. نحطو لهنايا. c'est bon كاين كلش OK. c'est bon هنايا. غادي نعمروها شوية les torches، عندنا شوية torches. si عندنا les torches لهنا نوصل لهنا. خدم coffre جديد معليش. اي c'est vrai ما non ماشي معليش. يا ودي سي واسي شبيك هذا. لا عمك امان انت. les émeraudes اصلا كي نحطهم les villageois نقدر نحطهم على ما تحطهم مثلا حطهم في ال coffre باش كي نخدم لهم قبل. OK راك فاهم، sinon يطيحوا ولا يجوا les zombies ولا كاين زون. ياك بصح ماكش خادم شغل بلاصة من شغل مازال هذا بدينا واش بيك. مازال كيما بدا ما مشاش هذاك le truc le spawner راني شوية ما مقلق. على بالك شنو ما الفوقه كانوا كاينين les fils ولا حاجة هكذايا في وين سباونيتو نتوما الفوقه. مانيش عارف. OK je ne sais pas. بالك كش واحد طرطيق الفوق. هاي المهم وعندنا حنا واش لقينا déjà bloc iron مازال bloc lapis deux blocs لازم نلقاوه. Bloc de coal gold block le bloc de gold لقيناه. coal lapis iron gold block. Voilà ها عندنا في لقينا تاع émeraude. ما كاينش émeraude. ما لقيناش émeraude. ما لقينا émeraude. كاين émeraude اصلا نشوف. لقينا تاع gold لقيناه. Voilà هاوليك iron lapis un coal. ما كاش. ما عنديش ال iron. ما عنديش iron. هاوليك. لا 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 ما تواسيش. Wool هذاك. Voilà واش كاين لهنايا؟ Emerald block. Voilà حنا لقيناه لهنايا. Voilà diamond block مازال. Attends attends ما لقيناش diamond block. Redstone block وال quartz block مازال ما لقيناش هاد الحوايج. المهم باقي نحطوه لهنايا. Ça va انا لاباس 5 diamants pourtant. 5 diamants. Les émeraudes عندنا هنايا. شو نحطو les émeraudes لهنا باش كنا نبدلوهم. وراهم les émeraudes كي حطيتهم نسيتهم ده. كيفاش نديرو؟ نروحو ل l'île وحده اخرى ولا كيفاش؟ L'île راهي 9 وانايا لازم نروح نخدم dans 20 minutes. Oui اخر نقولوا اخر كلمة. صافي عباك الوقت معاك يجوز بالخف على بالك ولا يجوز بالخف معاك. كيفاش يا خو؟ انا نقول حاجة c'est pas la dernière fois ان شاء الله. بالك une autre map ولا un autre mode ولا حاجة لهنا. اخر كلمة لك. مالا نقول لكم السلام عليكم. امون PVP. هذه هي خاوتي il faut le soutenir هذايا تاعنا. Donc il a abandonné la chaîne تاعو parce que انا جاك تعرفوا يوتيوب صراحة يقول هكذا. Donc عاود chaîne جديدة. Donc abonnez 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 parce que انا هو الاول اللي ابونيت عنده. انا الاول parce que على بالي qu'est-ce qu'il vaut. OK هذه هي وهذا هو. ونقول لكم الى الحلقة القادمة ان شاء الله. ايا السلام عليكم. Peace.